ضيف اليوم. ضيف اليوم دونك سي لطفي، مرحبا بك على شمس فام. مرحبا فارس، مرحبا بالساده مستمعي شمس فام. شكرا ليك سي لطفي. ما نجموش قبل ما نبداو كل يظهر لي قبيله شويه كان فما بيان للبنك المركزي، كان فيه اجراءات استثنائيه لمسانده الافراد اللي فوق دخلهم اكيد الشهر يعني مليون كما نقولوا نحن، اللي فوق المليون دونك باش وصار ان غوبور بمده 3 اشهر من غره افريل 2020 حتى الموفى جوان 2020. كذلك للناس اللي ولادها تقرا لبرا فما انجاز التحويل المسبق للمصاريف الإقامة بعنوان الدراسة والتكوين المهني بالخارج، وهذه خاصة متعلقة بشهر ماي وجوان، إلى جانب زاد إجراءات استثنائية تتعلق بالاجتماعات العامة العادية للمصارف والمؤسسات المالية لسنة 2019. وهنا ممكن باش نسلطوا الضوء أكثر معك سي لطفي في هذا الموضوع. قبل كل شيء تفاعلكم اليوم كقطاع بنكي مع هذه الإجراءات، اسكو اليوم إجراءات في وقتها؟ وفعلا في وقتها، وبالنسبه خاصه للخواص والبارتيكولي اللي العديد من الحرفاء طلبوا انه يكون الاجراء يشمل حتى اللي سالير نتاعهم اكثر من 1000 دينار. وهو جاء الرد فهمتي اليوم وقع سعفهم معنا مده 3 اشهر عدم خلاص. يعني هذا جاء رد على تساؤل العديد من المواطنين والعديد من الموظفين في الاطار هذا. بالنسبه للفريد سكولاريتي اوسي زاد فما العديد من المواطنين والعديد من الحرفاء اللي اتصلوا بينا على اساس انه يسبقوا فيو الكونفينمون توتال الموجود حتى في اوروبا وفي العديد من الدول. نجم نقول كل الدول نفس التمشي، خلى اللي ابنائهم معناها في عزله وخلاهم اللي معدومين الدخل معناها في الفتره هذه. هذاك علاش حبوا انه يقع على الاقل تسبيق الفريد سكولاريتي نتاع بالنسبه للشهرين القادمين افريل ماي دونك. ومشاو البنك المركزي في انه يقع حتى ماي وجوان شهرين كاملين انه يقع تسبيق الفريد سكولاريتي، واستجابه البنك المركزي في الاطار هذا. بالنسبه للاجراء الثالث اللي هو في مخصص وجاء هو الحقيقه قبل هذا فما امكانيه تاجيل انعقاد جلسات العامه العاديه اللي كان فما اوبليغاسيون كالكو بار انه البنوك تعمل الجلسه العامه قبل 30 افريل. ولكن اليوم تعرفوا بالاجراء الصحي هذا والواحد فهمتي وقع تفاعل ومكن البنوك زاد ان عندها الامكانيه للبنوك اللي ما تنجمش تعقد جلسات العامه بتاعها فباش تقعدها بعد 30 افريل يعني في الاشهر القادمه، وان شاء الله تكون الظروف احسن وتكون ملائمه حتى كل المساهمين ينجموا يحضروا في الجلسات ويتفاعلوا كالعاده مع الممثلي البنك ومع إدارة البنك. واضح. إلى جانب زاد إقرار إجراء استثنائي آخر في هذا المجال سي لطفي اللي هو يتعلق بأنه البنوك والمؤسسات اللي ما تمكنش دونك هذاك متفاهمين فيه باش تحضر في الأجل 30 أفريل، لكن في نفس الوقت دعوة البنوك والمؤسسات المالية إلى تعليق كل إجراء يتعلق بتوزيع الأرباح بعنوان 2019 وبالامتناع عن القيام بعملية شراء لأسهمهما، وذلك بهدف الحفاظ على الاستقرار المالي. وهذا يظهر لي فما برشا ناس ما عجبهاش القرار هذايا واعتبرته، فما اللي يقول لك قرار جريء وفما اللي اليوم يقول لك معناها البريفيزيون كلها نتاع المساهمين اليوم ورؤوس الأموال ممكن قد تتغير أو ممكن قد تخلق نوع من البانيك في الموضوع هذايا. والله أنا نقول فعلا هو ربما بور لي بتي بورتور وبور خاصة الخواص انهم عندهم اسهم يبدا عاده شغوف وينتظر في الفتره هذه الديفيدوند نتاعو بتاع اخر العام الديفيدوند. ولكن اليوم انا نشوف الحس الوطني، الحس التضامني لكل الاطراف كل زوبيراتور ايكونوميك. اليوم يظل لي فما هدف اول واساسي هو حفاظ على المؤسسة وحفاظ على الاقتصاد الوطني. يظل لي الإجراء هذا جاء حتى يحافظ على الاستقرار المالي وحتى يدعم الموارد الذاتية للبنك، لأنه للمؤسسة بصفة عامة نقول مش ديستريبيوشن ديفيدوند، كان الواحد المؤسسة بصفة عامة أكيد، لأنه عدم توزيع المرابيح والمرابيح مش تقعد مش باش تمشي لا وممكن يقع الاستثمار فيها زاد المرابيح فعلا. هي سي دار ريبور نوفو منها تشوي ومنها تكوي. انا نقول بالعكس، هو عاده ساعه باش نوضحوا ونحطوا الامور في اطارها. راهو البنوك والمؤسسات ما توزعش كل الارباح،
توزع نسبه صغيره من الارباح، فهمتني؟ هي قرارها مجلس اداره وتاكدها الجلسه العامه، وعاده سي لي زادمينستراتور معناها اللي هم يمثلوا اكبر نسبه في راس المال هم اللي قرروا في النسبه هذه وفي توزيع الارباح، بحيث اليوم نتصور اليوم فما مد تضامني من كل الاطراف على انه اليوم الاولويه هي البرينيتي تاع الانتربريز، البقاء تاع المؤسسه، وحتى نوفر لها السيروره والديمومه نتاعها. ضروري انه ندعم الموارد الذاتيه نتاعها وندعم التريزوري نتاعها باش تلقى منين تعيش. لانه اليوم الحقيقه ان شاء الله نقولوا يا ربي ما تطولش اكثر الازمه هذه الكورونا فيروس، وان شاء الله ترجع الامور النصابه. لكن نحبوا لنا فما ان جران امباكت ايكونوميكي فينانسي sur la situation des banques et des entreprises en général. جوستومون اليوم سي لطفي في اطار هذا الكل، الاجراءات اليوم اللي خذتها الحكومه والاجراءات اللي خذوها القطاع البنكي وكل، ما عادش عندنا خيار لاجراءات اخرى معناها كانت تزيد تطول سوبوزون الوضعيه، ونحن ديما نحطوا معناها كما قلنا نحن لو بلان ا والبلان بي وكل. اسكو عندنا قابليه باش نزيدوا نتقبلوا بالنسبه للقطاع البنكي وبالنسبه للمؤسسات الاقتصاديه والا لا؟ معناها اليوم عندنا دي ريزيرف. انا نقول لك حاجه، راهو اليوم بون لو ريزيرف فما دو ريزيرف مي دون بون كاين اوتر سا ديفير، ومن مؤسسه لمؤسسه يختلف الامر، ولكن نحكي كوضع عام اليوم اسكو الناس ما زلت تزيد تتحمل الازمه هذه في كل مرحله وفي كل فتره عندنا اجراء معين. معناها ما نجموش اليوم قال الراجل اون جيت توت نو كارت، لانه كل فترة عندها إجراءها وعندها قرارها. معناها متأكد اللي كل نقولوا احنا إن شاء الله نمشيو في لي ديفيرون سيناريو. اليوم أغلب المؤسسات ولي بانك اون جينيرال قاعدين يحذروا في لا استراتيجي سورتي دو لا كريز، معناها ان بلان سورتي. وهذا مهم برشا اليوم أنا نخموا بعد الكورونا، ما نقعدوش كان في الميديا لابري كورونا، خاطر قاعدين نحذروا عليه وقاعدين نعملوا في دي ستريس تيست. هل الازمه هذه قداش نجم تطول؟ كان دامت شهر قداش يكون تاثيرها؟ كان دامت شهرين قداش يكون تاثيرها؟ كانت اكثر قداش يكون تاثيرها؟ وشنو من القطاعات اللي ممكن تتمس اكثر من غيرها؟ هذاك علاش قاعدين نتصلوا وقاعدين ندرسوا في حلول للخروج من الازمه. لانه اليوم مش نقعدوا احنا نكتفوا يدينا ونقولوا ويا حتى يسهل ربي داكوردو حتى يسهل ربي، ولكن لازم تقوموا باجراءات استباقيه معناها. بالضبط نتحضروا فهمتي ان بلان سورتي ان بلان داتريساج باش غدوه ان شاء الله فهمتوا ريكوبير سي كون ا بيردو ا لافونس. معناها نحاولوا راتراب لو ريتار ونرجعوا ان شاء الله للسيرور العاديه نتاعنا بالبلان هذاك. ولكن نحب ناكد عليه انه اليوم يلزم معناها الحس الوطني والحس اليوم ازمه قويه راهي وكبيره، وتداعياتها راهو تنجم تكون عميقه جدا فهمتي على كل القطاعات. فيها الجانب السلبي وفيها الجانب الايجابي يظهر لي زاد اليوم الازمه هذه. اكيد فما جوانب ايجابيه لانه تخلينا باش نعاودوا نغزروا منول جديد للمنوال نتاعنا، لطريقه العمل نتاعنا، للتصور ممكن جديد، للرقمنه باتم معنى الكلمه، وهنا بالاساس خاصه بالنسبه للقطاع البنكي. معناها فيها لي بوين بوزيتيف اي لي بوين نيجاتيف. فعلا parmi les points positifs entre autres la digitalisation du système, le contact, le télétravail, les opérations à distance. وهذا الرقمنه نتاع العمليات هذا اليوم اثبت مدى فاعليته ومدى لوبليغاسيون نتاعو. معناها كان اي مؤسسه ولا بنك متحضره في الدولاب هذا في الدومين هذا تنجم تكون متحضره اكثر. انتم عاد عندكم مخطط كامل اليوم، خلينا نقول شركه تونسيه للبنك وديرنييرمون معناتها كنتوا كاول بنك رقمي في شمال افريقيا. يعني هذايا يظهر لي اليوم فما تغيير جديد وفما تعاطي جديد مع الرقمنه في القطاع البنكي. سي لطفي في فعلا فارس، احنا الحقيقه عندنا مده طويله اكثر من 3 سنين نخدموا على الديجيتاليزاسيون دو تو لو بروسيس، توت اون ترانسفورماسيون ديجيتال اللي تعيش فيها. قاعدين العديد من البرودوي اللي نحطوا فيهم
en vue de favoriser معناها لي كونتاكت ا ديستانس الحرفاء نتاعنا باش ينجموا يتصلوا ويعملوا عملياتهم ا ديستانس. كيف في الفتره هذه عملنا اون كري دونك فهمتي معناها برشا اجراءات في هذا الموضوع. بلوك تشين على البلوك تشين باش نعملوا سمارت كونتراكت دو فاسون انه الحريف ما عادش مضطر باش يتصل بالبنك حتى بور لا سيناتور دي كونترا ولا بور ديبوزي دي ديموند دي كريدي. عملنا منظومه جديده اللي على السيت ويب، وهذه حتى بور لي كليون كي سوليسيت لو ريبور نتاع لي زيشونس دو كريدي ينجم يدخل على السيت ويب ويطبع المطبوعه ويعمر ولا يكومونيك ديريكتومون ا ديستانس la demande نتاعو ولا immédiatement parachuté الباراشوت chez la direction du crédit en question. حاولنا باش انه نقرب اكثر بالحريف بار دي بلاتفورم. عملنا اون ديفلوبي الويبينار لي تشات اون ليني. عملنا حتى مع الزملاء في بعضهم اليوم عندنا ما تعرف البلان دو كونتينيتي دو لاكتيفيتي يقتضي انه نقصوا من عدد اكزاكتومون يخدموا باغ ايكيب معناها ابار لو تيلي ترافاي. دونك البريزونسيال ما عادش اوبليغاتوار، ولينا on échange à travers le Teamline ou à travers l'Yamar ou à travers plusieurs plateformes qu'on a créées. واليوم نقول فما تحول نوعي، وهذا c'est vraiment une rupture avec le modèle d'affaires existant. نقول لنا لابري كورونا سا ان اوتر موديل دافير اون اوتر فيزيون. وان شاء الله سي لطفي في البوان هذايا سامحني باش نقاطعك، يلزم المؤسسات اليوم اللي ما زالت منغلقه على ذاتها ورافضه الرقمنه وطريقه التعامل، ممكن البنوك هي اللي تدفعها اليوم باش تحاول انه هي بدها تخلق ان فيفيي دو ديجيتاليزاسيون في الخدمه نتاعها وفي التواصل نتاعها وفي المانجمنت نتاعها، وهذا ممكن ينجم يكون دور القطاع البنكي في تفعيل الشيء هذايا من خلال المؤسسات اللي تتعامل معها. فعلا هو حتى لي غار دو ريغولاتور دو لا بنك سنترال عملوا ساند بوكس وعملوا فهمتي اليوم دو لا نيميريزاسيون ميم دو لا موني كريبتورال دوتر فورم دو موين دو بايمون سون ان تران دو هذا الكل باش نحكيو عليه تباعا في برنامجنا كلام في البزنس، بما انكم اكيد الشركه التونسيه للبنك شريك لهذا البرنامج، وان شاء الله نخصوا عديد من اللقاءات باش نحكيو على برشا الاستراتيجي، باش نحكيو على لي بريوريتي اليوم نتاع الاس تي بي. لكن فما سؤال نحب ناخذه معاك وخاصه الراي العام اليوم، الناس اللي عندها شيكات قاعده تدور الكومبونساسيون، نعرف انه كل بنكه معناتها كي كا باغ كا، والا الناس الكل انه بالنسبه للعملاء او الحرفاء نتاع الاس تي بي انه الشيكات معناها يخلصوا والا فما دي روجي تشيك والا لا؟ خلينا نبسطوا ونفسروا للراي العام. شوف احنا تعرف ماناش احنا مشرعين، البنك ما هو الا نعم. يعني اجتهاد لكل بنك، ولكن احنا بالنسبه للحرفاء نتاعنا اللي عندنا معاهم قال راجل كورون دافير ويخدموا معنا، واذا كان احنا متاكدين انه لي بايمون سي دون لاكتيفيتي بور لا تريزوري، ما فماش علاش ما نخلصوهم فهمني. والعديد من الحرفاء اتصلوا بينا ونعرفوهم في قطاعات اللي تمسوا في الفتره الحاليه بالكورونا فيروس، مشينا معاهم وحطينا لهم دي كريدي دي فونكسيونمون ودي كريدي دي جيستيون اكسبسيونيل اكوز سميناهم كريدي كورونا فيروس. صدقني كريدي كورونا فيروس destiné pour subvenir aux besoins de fonctionnement et pour sauvegarder la pérennité de l'entreprise في الفترة هذه. دونك ما فهمش علاش بون فما حالات استثنائية اللي هما عندهم ديزونجاجمون قبل الأزمة وكذا، دوك يلزم اون لي تريت ابار بطريقة أخرى لأنه ما يدخلوش في الإطار هذا. ولكن في المجمل أنه قاعدين اون اسي دي سوندي او ماكسيموم المؤسسات نتاعنا الشركات الحرفاء باش نشوفوا شنو الازمات، ويوميا عندنا سلول ديكوت قاعدين نسمعوا وقاعدين نتفاعلوا مع الحرفاء. انا شخصيا قاعد نتصل بالحرفاء، زملائي وزميلاتي كيف كل القطاع بساحه تامه قاعد متجند باش يسمع اكثر ما يمكن من تطلعات الحرفاء، وان شاء الله نكونوا في مستوى الثقه ونجيبوا الحلول اللازمه في انها. شكرا ليك سي لطفي الدبيبي، يعطيك الصحه، رئيس مدير عام الشركه التونسيه للبنك، على هالتفاعل هذايا. وهذايا دور زاد هذايا سي لا ار اس او، المسؤوليه المجتمعيه لكل المؤسسات وخاصه المؤسسات البنكيه. شركه تونسيه زاد نذكروا اللي هي تبرعت دونك ب 1.6 مليون دينار، وبعد 12 مليون دينار لصندوق 18
18 ان شاء الله الناس الكل تنسج على المنوال، وخاصه رؤوس الاموال. رينا البارح في حوار دونك رئيس الجمهوريه دعوه مباشره الى كل اصحاب رؤوس الاموال والى المؤسسات انهم يخموا في بلادهم وانهم يدفعوا دونك ويدعموا هالصندوق هذايا باش نجموا نخرجوا من هالازمه هذيا. راهو الزاد البشري قدام الفلوس ما يجي حتى شيء، هذه مهمه برشا، ونحن كبلاد تسخر بالزاد البشري. دونك اكيد ان شاء الله ديما الموارد البشريه هي اللي تجيب الفلوس. سي لطفي فعلا هذاك الراس المال البشري هو الاساس وهو البريمي كابيتال، وهكا علاش لازم نحافظوا عليه. واليوم نعتبر اللي الناس الكل لازم تتجند وتقف في يد واحده باش نتصداو الازمه هذه، ونهار اخر بحول الله نلقاو رواحنا الكل في صحه طيبه ان شاء الله. ان شاء الله. شكرا ليك، يعطيك الصحه دوك. واكيد كما قلنا باش تكون فما برشا مداخلات وباش نحكيو على برشا نقاط خاصه بالشركه التونسيه للبنك اللي اليوم ناكد ونقول اول بنك رقمي في شمال افريقيا. دونك مشكور سي لطفي الدبابيه.